السلام عليكم الاخوة الجزائريين. هذا ال message انا ما بغيتش نهضر، بصح مين شفت الدعوة كيما قال لك فاتت les limites تاعها، غادي نعطي رايي انا. هذا السيد هذا عبد القادر تاع الامريكان اللي راه يهضر ويدير في قصة و40 مليون جزائري والناس رايحة وتهضر في الهضرة وتعاير. الناس فكروا خدموا ريسانكم يا عباد الله. هذا الانسان راه يقول باللي هو تزوج بها، قال لك اسيدي تزوجت بها parce que عجبتني mais شتها تبكي على الرسول صلى الله عليه وسلم. وكنت شتها تبكي على الرسول صلى الله عليه وسلم، هي تروح تزوجت بها انت وديتها للامريكان، وديتها للبحر وعريتها ومنها وبلعت لها الحجاب ومنها ومن ومن بعد راك تقول باللي سرقتني ودات لي وعملت لي وانت رحت. اولا انت ماشي راجل، هذه الاولى، parce que راك تهضر على مرتك، تهضر على مرتك لمن؟ للناس وتفضح فيها، انت ماشي راجل، هذه ماشي رجوله، هذه يسموها الدياثه هذه، سمعت؟ هذه اولا. ثانيا كي راك تقول باللي هي سرقاتك ومنها، روح للدولة، روح شكي للدولة. علاه تجي تستغل الشعب اللي كيما قال لك الشعب البريء اللي ما يفهمش، parce que كاين ولاد حرام وكاين شعب مسكين بهلول رايح فيها اللي تقولها لا يامنها. هذا هو، روح شكي للدولة ودخلها الحبس ما تقول سرقاتك. وراهم les preuves. علاه تروح للجزائر وتخليها وحدها؟ وحده انت رحت للجزائر جبتها même pas كيما تقول تزوجت بها في février، même pas عندها 6 mois تما، même pas la langue ما تهضرش. تروح انت للجزائر وتخليها في الامريكان ومن بعد تقول لهم باللي سرقتني ومين خدعتك يا سيدي؟ انت وين كنت مين كنت تهضر مع الرجال هادو؟ وين كنت؟ ولاك باغينا نزرعو كلشي نزرعو، انت ماشي راجل، انت ما عندكش ياه مانيش باغي نخسر بالهضره، انت ما عندكش. كي شافتك ما عندكش طفله دروك عرفت روحها بلي دارت اكبر غلطه في حياتها، اكبر غلطه في حياتها دارتها كي تزوجت بك ديوث، وراك فاهمني، فاهم؟ هذه هي. ايوا ما نبقاوش نحقروا في بنات الناس ونعايروا في بنات الناس. طفله اشرف منك parce que هي ما دارتش الشيء اللي كدير فيه نتايا، تفضح فيها وتطلع عليها وتعاير فيها والناس تلعن فيها والناس ملي هايجه اجمع المال وما عارف انا وما تتزوجش. برك انا من الخرطي تاعكم محمد، برك انا ما الناس راهي لبنانيين سوريين فلسطينيين اردنيين يروحوا يجيبوا نساء ملهيه، يجيبوهم هنا يعيشوهم كيما الملكات. ترى جبت بنت بلادك كي عرفتك باللي ايا وليت تفضح فيها وتعاير فيها وتبادل فيها والناس تلعن فيها. ماشي كيما هكا محمد، ماشي كيما هكا. انت كون جيت راجل، انا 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 واحد كيما تقول نتايا يدي لي مرتي، يا ندبها يا محمد، ندبها نقطع لها راسها. ماشي انا نروح نمرض ونريح في السبيطار وتقول يا قلبي قلبي ومرض في السبيطار. برك انا يا محمد رجال، هنا جزائريين رجال، ماشي كيما انت، تا رخيص تا مدلول تا راك فاهم. هذه هي، والسلام عليكم.